اخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوجه جزيل الشكر والتقدير والمحبة لكافة مشتركي وكافة محبي وكافة متابعي وكافة اصدقائي على الفيس، وانا اوجه لهم جزيل الشكر والاحترام. اخواني الاعزاء، اليوم احنا هنا في هذا المكان، شوية مكان وعر، فوجدنا بعض الشيء. احنا شوفوا هسه هذا العش هنا، يمكن تشوفون انتم صورة صحيحة باشر خطية افراخ. ف من درجة الحرارة وقاتلين العطش وكذا، باعتوا شلون خطية. باع شلون جوعان، باع شلون يفتح حلقة. اخواني الاعزاء، واني هنا ايش راح اسوي بهالحالة؟ اني جايب لي وياي بطل مي، فاحنا خل نسوي لنا مثل ما يقول زينة بحياتنا. هنا اخواني الاعزاء بدنا نشربها المي. شوفون انتم اخواني، هنا عندنا طهن مي. حتى شوية شوفوا اخواني هسه ارتاحن. شوفوا هنا انتم بالصورة، مكان انا بني بالصورة. هنا الحادث هنا قدامكم خطية. هذا كثرة الحر والجوع. والحمد لله والشكر قدرنا نطيهن بعض المي، وراح ننزل جوا نشوف الوادي شكو بيه من اماكن حلوة. تشوفون مناظر اخواني الاعزاء، مناظر حلوة مثل ما يقول يعني تفتح القلب. اخواني احنا ما عندنا بها غاية ولا كذا، بس احنا راح هنا اليوم نبقى نشوف شكو ماكو بهاي المنطقة، اذا اكو ذيب واذا اكو غير حيوان. راح بالليل دي 100% يصدر اصوات حتى نعرف بيا مكان هو واحنا نتجه عليه. واني اشكركم جزيل الشكر والتقدير اخواني الاعزاء ومحبي، وانصح الاخوة الصيادين اخوان، يعني هسه انتم لاحظتوا هذا الطائر خطية هذا، اذا احنا قتلنا امه او قتلنا ابوه راح يصير شوية صعوبة اما يموتن، فاحنا المسببين. انا انصح الاخوة صيادين
اخواني هذا الشهر الحد الثامن، نهاية الثامن، فانت صيد، ما حد يقول لك لا صيد. واني تحياتي لكافة الصيادين بكل الدول العربية والاوروبية، بس اقول لهم اخواني انتم شفتوا بعيونكم والصيد، اتركوه هاي الفترة، لان فترة التكاثر. وتحياتي اخواني لكم، جزيل الشكر والتقدير والاحترام. ومرة ثانية اقول لكم اني اشكركم واشكر بعض الاخوة اللي اكو ناس تجي من مناطق يعني بعيدة وتزور ابو مقتدر صياد للبيت، وانا اوجه لهم جزيل الشكر والتقدير لكافة الاخوة اللي متابعي واصدقائي، واتشرف بجية كل انسان للبيت اخليه على راسي، والله العظيم اخليه على راسي. واشكركم مرة ثانية. اني تحياتي يا اخواني الاعزاء.